أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. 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 ثم يقولون هذا من عند الله ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به. ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا من عند الله من عند الله ليشتروا ليشتروا به ثمنا قليلا. ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم. فويل لهم فويل لهم مما كتبت أيديهم. فويل لهم مما كتبت أيديهم. فويل لهم مما كتبت أيديهم. وويل لهم مما يكسبون. وويل وويل لهم مما يكسبون. ويل لهم مما كتبت أيديهم. فويل للذين فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. ठीक है, अब दोबारा पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
من عند الله ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. عند الله لفظ الله बारीक करे من عند الله من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وويل لهم مما يكسبون.